Assalamu alaikum, Azul Fila wal Matahalid. Bonjour les amis, bonjour aux abonnés et bonjour aux personnes de passage qui regardent cette petite vidéo. La vidéo Hadiya, elle est un petit peu particulière, il faut se concentrer, essayer de vous concentrer معايا. يعني ركزوا معايا مليح مليح. السؤال المطروح في الفيديو هذه هل الصناعة يعني avant d'attaquer ça, c'est-à-dire je vais essayer de vous faire un petit plan schématique هكذايا على كيما يقول لكم les étapes ولا الركائز اللي يستعملها un industriel, c'est-à-dire مصنع ولا صناعي ولا بلاد pour installer une industrie. C'est ce qu'on appelle une industrie installée. D'accord. ناخذوا لو كات تاع l'industrie par exemple automobile في الجزائر ولا l'industrie تاع التركيب مثلا تاع الالكتروميناجي هذولا راكم تشوفوا فيهم لي تيليفيزور لي بي سي الاشياء من هذا القبيل. اسكو هاد الاندستري تنجح في بلادنا ولا ما تنجحش؟ دونك قبل ما نبداو نشوفوا ان اندستريال. دونك عندكم ان اندستريال سي شيماتيك. هاد الاندستريال داكور راهو هنايا عنده دراهم. داكور. ان اندستريال اوب الى عنده دو كاش حاب ينفيستي ولا نقدروا نشخصوه في بلاد par exemple un pays حاب ينفيستي ولا se lancer dans une industrie. Il a fait le choix de se spécialiser dans une industrie. ناخذوا l'exemple تاع ألمانيا فرنسا الولايات المتحدة و par exemple بالك نعاودوا نهضروا على لو كا تاع كوريا وما يشبه والجابون. يعني les industries les pays وإيطاليا aussi les pays اللي عندهم une industrie intégrée كبيرة في الدومين automobile, c'est-à-dire ils maîtrisent toute la filiale. وهذا الامر هذا تقدروا تطبقوه على لي زوز اندستري. ومن بعد نديروا ان باراليل باغ اكزومبل على النفط. حنا في الجزائر واش نقدروا نديروا، واش عندنا كحلول واش عندنا كم كيما يقول لكم ماتيريو بروت ولا واش عندنا ماشي مواد اوليه، c'est-à-dire واش عندنا كم ماتيريو اللي نقدروا نستعملوهم دو باس بور لونسي ان دومين اندستريال بريسي. داكوغ خاوتي. دوك الاندستريال هذايا قبل ما يلونسي المشروع تاعو على بالكم لي زاندستريال في العالم هذه سورتو مور لا دوزيام غير مونديال لقاو روحهم في واحد لا بروبليماتيك. هذيك لي بروبليماتيك بانوا كي كانت الحرب العالميه الاولى كي كانت في خضم الحرب، c'est-à-dire ils étaient en plein guerre. مثلا لي زالمون واش صرا لهم لي زالمون و certains pays européens صرا لهم مشكل تاع الغافيتايمون في الكاربورون، صرا لهم مشكل تاع لا ماتيير بروميير. دونك اللي عرقلوهم pour se défendre ولا pour avancer et conquérir des territoires. دونك واش هاد البلدان المتقدمه وصلوا لواحد ماشي سوليوشن اون كونكلوزيون على فان هي سهله هذيك لا كونكلوزيون يعني كاع الناس تقدر تفهمها. قال لك لازم فو ميتر سي سكون ابل لا ميتريز دو توت لا شين. لا ميتريز دو توت لا شين. ان اندستريال ولا بلاد حب تلونسي مثلا ناخذ الدومين تاع لوطوموبيل. الدومين تاع لوطوموبيل سيتادير لازم لك مواد اوليه. نهضروا باغ اكزومبل الحديد. داكوغ. ناخذوا ليكزومبل تاع الحديد نسي نديرها بالعربيه. ناخذوا ليكزومبل تاع بلاستيك با. ناخذوا ليكزومبل تاع النحاس اللي يستعملوا في الكابلاج والاشياء من هذا القبيل ولا لي سيمي كوندكتور ولا بلا ما ندخلوا في الديتاي. الماده الاوليه دونك ومن بعد هذه الماده الاوليه واش تجي كل وحده وحدها عندها اون فاز هنا دو ترانسفورماسيون تي. داكوغ. فاز دو ترانسفورماسيون سي هذيك الماده الاوليه تكون خام، ماده خام يحولوها دون دي بوتيت يونيتي ابار. هذوك الوحدات يجوا لواحد المرحله. كاين مرحلتين، كاين لو سيكادي والاسكادي. داكوغ. هادو سي دي كيما يقول لكم سي دي زاكرونيم اون انجلي تاع التركيب، c'est-à-dire لي نيفو تاع التركيب. سي سكون ابل لو نيفو تو دانتيغراسيون. نحكي لكم على انسان هنا حنا وين نهضر لكم على لو تو دانتيغراسيون، c'est-à-dire en amont على هذا لو ستاد هذايا
Le stade il est très important. Il est très très important. Est-ce que, par exemple, Bled Hadik ou la Hadik Sharika, elle maîtrise l'amont ou là, elle ne le maîtrise pas, c'est-à-dire elle l'importe. Djibo, Mkharj. D'accord? Djibo monté, c'est-à-dire des éléments, on appelle comme des exemples. D'autres les injecteurs, les turbos, les pneumatiques, certains plastiques, l'électronique embarquée, les calculateurs, d'accord? Donc des fois, ils jouent par l'importation. Dans le cas hadaya, c'est-à-dire les pays qui maîtrisent toute la chaîne. On a le tarkib, d'accord? Le tarkib. Mor tarkib, واش تجينا مرحلة تاع التسويق. التسويق لا فونت او كليون. داكوغ نديروها تاع التسويق. سا مارش. قبل هاد الشيء هدايا، قبل ما يلحقوا لهاد النقطة هادي، كاين مرحلة اوسي كي فيان من قبل عيطوا لها لا ريشيرش اي لو ديفلوبمون. داكوغ؟ دونك يفون لا ريشيرش، يقدروا نقولوا البحث، نقدروا نبلاصيوه منا ولا دي فوا نبلاصيوه منا باسكو علاه يا دي موديل جدد مثلا يجوز من لا فاز ريشيرش اي ديفلوبمون. داكور؟ دونك اون ا بوزوان داكسيوني الماده الاوليه، داكور، لا ماتيير بروميير اللي راهي هنايا pour qu'elle s'adapte au nouveau modèle. ولا دي فوا تكون تكزيستي، c'est-à-dire le bloc moteur existait, le châssis existait, la boîte de vitesse existait. Il faut c'est-à-dire on le remodèle en fonction du modèle HADEC, c'est-à-dire faire la phase HADEC, transformation. D'accord, خاوتي. Donc الحق هنايا. هنايا في الجزائر رانا هنا. ناخذ ليكزومبل تاع الجزائر رانا هنايا. Donc رانا في السيكادي والاسكادي، سورتو السيكادي والاسكادي هذا كما قلت لكم سي لو تو دانتيغراسيون، سيتادير الاندماج. اسكو 30% 60% 50% من الصنع المحلي، يعني برودكسيون لوكال. حنا مالوغوزمون حنا رانا في هذه النقطه هذه. داكوغ؟ اون ايساي داميليوري. دونك بور ان اندستريال اللي ينجح لازم له il maîtrise toute la chaîne, c'est-à-dire il maîtrise la chaîne de recherche-développement, le modèle awaliya, le montage ou le tsouiq. Le tsouiq fait fora, l'exportation, le marché local fait fora. D'accord? Ou alors l'automobile في الجزائر ما تقدرش تنجح وما تقدرش تنجح. D'accord? كانت capable تنجح. لو كان درنا لو بروجي هذا نقدر نقول لكم في الثمانينات كيما سارتان بيي كيما باغ اكزومبل كوريا الجنوبيه، لا كوري دو سود. يا دوطخ بيي تاع لازي دو سود اللي كانوا لي اندستريال جابوني اون انفستي شي زو، جابوا لهم ان سافوار فير. الجابون كيف ما عندهمش الماده الاوليه، بلادهم اللي ديبورفو de minerais de base ou là de matières premières يمبورتيو كلش. داكوغ؟ لقاو الماده الاوليه في بعض البلدان كانت واجده، بصح هذيك البلاد عندها هذا لو بوين هذا، بصح ما عندهاش ريشيرش ديفلوبمون، ما عندهاش المونتاج وما عندهاش التسويق، ما تعرفش ال سي با فيغ. دونك جابوا هذا لو سافوار فيغ. داكوغ؟ حنا في الجزائر السيارات لاندستري اوتوموبيل ما تقدرش تنجح. il est trop tard خاوتي. وعلاه il est trop tard parce que le marché de l'automobile mondial est saturé. C'est un marché saturé. Il y a des marques في اوروبا disparaissent. Elles ont disparu déjà في السبعينات. كاين des marques disparu في الستينات. كاين des marques qui ont disparu في الثمانينات. نعطيكم des exemples. كما يقول لكم اودي مثلا، اودي قبل ما افون دو سالي مع فولكسفاغن، وعلاه فيها لي 4 انو هذوك، سيتي 4 اونسيان مارك الموند اللي كولاو غلقوا باسكو ميتريزي با هاد لا شين هادي كاع. ils étaient très performants هنا،
كانوا يشريو de la pièce détachée ou monter des super voitures, كانوا très performants هنا في recherche et développement, d'accord, وكانوا très performants في التسويق بصح ils n'avaient pas tous ces éléments, les 4 éléments importants. Jet Audi, la société Audi, elle a été créée في les décombres تاع les marques, c'est-à-dire في الانقاذ تاع الماركات العالميه الالمانيه 4 ماركات essentiellement اودي زادت من هاد لي ديكومبر. نعطي لكم ليكزومبل نتاع باغ اكزومبل ماترا في فرنسا. ماترا كانوا عندهم ان ديبارتمون ريشيرش اي ديفلوبمون تري بوسي. ils ont décidé des modèles mythiques français, d'accord, des modèles mythiques français مثلا كيما le Renault Espace. le Renault Espace ماترا اللي ديسيناتو. الشركه ماترا كانت تري فورت هنا، كانت كيما يقول لكم فورت هنا. Au niveau تسويق ils avaient une faiblesse وكانت عندهم la faiblesse هنا تاع la matière première. D'accord. Donc Jet Renault qui maîtrisait toute la chaîne شرات ماترا. elle s'est alliée à Matra où elle a profité le département de recherche تاع ماترا اللي كان fort وراه ولات Renault ce qu'elle est devenue aujourd'hui. ما تنساوش بلي le Renault Espace c'est le fer de lance de la marque Renault مثلا. D'accord. Peugeot كيف Peugeot شرات des petites marques qui ont disparu في السبعينات في الستينات الثمانينات. دونك خاوتي واش حبيت الميساج نوصله لكم، c'est-à-dire le domaine automobile راهو ساتوري وهذا لو ميساج هذا دونك يورا سيغمون جيراننا يشوفوا يقول لك نو حنايا في المروك اون فا ديريفي ان بتي بو شي نو فوازان. ناخذوا ليكزومبل تاعهم باسكو سي ان اكزومبل فيفون، دونك يقول لك حنا لا سي دي سوسيتي اترونجير جاو انفيستيو عندنا. قلت لكم المشكل وين راه، نتوما المشكل عندكم وين راه؟ ريشيرش اي ديفلوبمون ما كاش، لا ماتيير بروميير ما كاش. داكور. عندكم سي كا دي اس كا دي افونسي ان بون نيفو، والتسويق سي رونو كي سون اوكوب، ولي مارك اللي جابوا لكم الماده الاوليه اللي راهم هنا. داكور خاوتي. دونك هما يمبورتيو لكم لا ماتيير بروميير c'est-à-dire les pièces détachées اللي امبوسيبل يعطيو لهم التكنولوجيا امبوسيبل. كاين دي شوز لو تو دانتيغراسيون يطلع ا مومون دوني يحبس، سي امبوسيبل يعطيو لك اخر طراز سيتي لي ديرني موديل تمونطيهم عندك، و امبوسيبل يعطيو لك لا مانيير دو بروسيدي ou de fabriquer certaines pièces maîtresses dans un véhicule. Ça marche. Donc يعطيو لكم بالك كيما يقول لكم دي pièces de carrosserie، يعطيو لكم لا peinture، يعطيو لكم certaines fonderies pour fondre certaines pièces كيما par exemple les blocs moteurs ولا les culasses ولا الاشياء من هذا النوع، لا فابريكاسيون d'embrayage de plaquettes de frein، اشياء هكذا. بصح امبوسيبل يعطي لك كيما يقول لكم السلاح اللي تقدر تستعملو انت ضد تولي كونكورون، ستادير تولي كونكورون باسكو علاه قراو من ليكسبيريونس اللي صرات في لي بيي تاع لا كوري لا كوري دو سود ولي بيي تاع لازي دو سود. كيفاش au début ils étaient considérés juste comme des monteurs. داكور. كانوا مسكين غير بالمونتاج سي كادي اس كادي وكانوش ميم با يسوقوا. كانت هذا هو هذه لا فونكسيون تاعهم. هاد لي بيي هادوما باغ اكزومبل كيما كوريا الجنوبيه كانت دير غير هادشي. ا مومون دوني تويوتا و certaines marques japonaises ou certaines marques européennes قال لك تيان ils sont très performants هنايا، c'est des gens qui travaillent منا عندهم un système social qui était sous-développé في هذاك الوقت، يعني la main d'œuvre coûtait cher pas très cher في هذاك الوقت. قال لك on va leur transférer مثلا لا ريشيرش سيغتان ديبارتمون دو ريشيرش، نعطيو لهم مثلا هما يستكلفوا بالتسويق في اسيا. وهذه غلطات دارتها هاد لي مارك هادوما، داروهم غلطات حتى لحقوا الدرجه وين ولاو عندهم دي ديبارتمون دو ريشيرش. الناس تفورمات في هذوك لي ديبارتمون دو ريشيرش par le biais de كيما يقول لكم de formation continue وشافوا ويلحقوا لهم اليات de dernière technologie ولاو يعرفوا كيفاش يديسينيو وكيفاش la conception d'un véhicule comment qu'elle se passe. c'est-à-dire ولاو يعرفوا les rouages du métier. هذوك الناس خرجوا à un moment donné بهذا لو سافوار فير، خرجوا ناس من هذا لو دو هنايا سي كادي وخرجوا ناس من التسويق.
Donc en gros عطاو لهم كاع السلاح باش ولاو فيتور كونكورون ولاو يكونكورونسيو لي مارك كيما هونداي لي مارك كيما كيا هاد لي مارك هادو ولاو دي مارك كونكورونت تاع لي غروند مارك لي على باز هما اللي داروا لهم ترانسفير دو تكنولوجي. دونك على بالكم الاندستريال يقرا من الغلطات تاعو يقرا من الغلطات تاعو. دونك سي با بوسيبل يعاودوا يديروا هاد الغلطه مع بلاد واحده اخرى ميم واش صاري في الترك باغ لي زوزين تاع الترك لي زوزين فرونسيز في الترك ولا لي زوزين اللي كاين في المروك ولا لي زوزين اللي كاين في واسمها في رومانيا مثلا تاع رونو واش تخدم يخدموا لي فييكول دونتري دو غام لي فييكول با دو غام c'est-à-dire dépourvus de centre de recherche dépourvus de fabrication de pièces maîtresses c'est-à-dire les calculateurs les turbos les injecteurs هذوك النقاط الحساسه في محرك النقاط الحساسه في محرك لي كيما يقول لكم لي بياس ديتاشي اللي يسمحوا لا ريسيركولاسيون تاع لير شو اللي يخرج من فييكول كيفاش يلي غي انجكتي دون فييكول كاين دي بياس و دي كيما يقول لكم واحد الاشياء جامي يوري لك كيفاش هو يخدمها ما يقدرش يوري لك كيفاش يخدمها داكوغ. وبالاخص اذا بلادك ما فيهاش الماده الاوليه تا با ماتيير بروميير ما عندكش لي فوندري ولا الحديد ما عندكش دو لا بيتروشيمي باش تخدم لي بلاستيك ولي ديريفي اللي تستعملهم اللي تلقى فيهم بالك 30 ولا 40% دو فيكول خارج من البترول هذه على الاقل على الاقل ça marche ما عندكش اون اندستري دو باغ اكزومبل تاع ترانسفورماسيون تاع النحاس الكابلاج تري تري بوسي كاين اللي يقولوا لي نو مي جاو دي سوسيتي نو مانيش نهضرك على جاو دي سوسيتي يجي لا سوسيتي هذيك واش يجيب لك ماشينه يبقى تغامني اون ماشين اله تحط دون اون تريمي هذاك الماده الاوليه هذيك ولا دي فوا تجي هذيك الماده الاوليه ديمونتي تحطها هذيك لا ماشين elle va te faire des presses ولا دو سوفلاج ولا اشياء من هذا القبيل سي دي زوتوكلاف ولا اشياء من هذا القبيل تخدم هذيك البياسه بور لوي وتعطيها له هنا يمونطي سادير وين راه لو اكس لو اكس دائما يجيك انسان قاوري يجيب لك هذيك الاله هذيك ليكسبلوطاسيون تاع الماشينه وباش يعطي لك القاوري الماشينه هذيك سيك دير في بالك باللي راهو خدم وعنده الماشينه وعنده لا تكنولوجي اللي ترجع لك même si tu réussis à refabriquer ou كما يقول لك à dupliquer هذاك لو بروسيدي هذاك دير في بالك بلي عنده بروسيدي واحد اخر في بلادو ولا ان بيي الي اوتر تري بروش دو لوي بمعاهدات كيما البلدان تاع اوروبا لي بيي اوروبيان بيناتهم اللي ما يمدها لكش ليك شفاو تو سامبلومون انترنت كان عند الارمي امريكان في السبعينات شفاو لا فيبر اوبتيك كانت عند الارمي امريكان في الستينات باش عطاوها لنا حنا الشعب ولو كومون دي مورتيل بور كون ليكسبلوات اوني كونطون عندنا انترنت عندنا لي ساتيليت عندنا جي بي اس عندنا لا فيبر اوبتيك ايماجيني فو سكي زون مانتنون النهار اللي حنخرجوا لنا ولا تعرفوا واش عندهم اليوم هاد الدول المتقدمه غيالمون المخ تاعكم يحبس بلوك السيرفو تاعكم يبلوكيو لي سيرفو تاعكم يحبسوا نعطيكم ان اكزومبل تو بيت الشركه مثلا ماك شركه ماكينتوش كانت دير دي سيستيم ديكسبلوطاسيون للصناعه في 91 في 92 كانت عندها ايماجينيفو دي زورديناتور لي عندهم ليكيفالون سي دي زورديناتور كيما يقول لكم كانوا يديروا دي يجيري دي بروغرام تري بوسي وعندهم دي بويسونس ايكيفالونت اسكونا مانتنون ايماجينيفو ستادير هذا اللي عندكم اللي عنده دوكا ان اورديناتور اي 7 ولا ايكيبي دو رايزون 7 ولا اي 5 ولا ايكيبي دو رايزون 5 ولا لي ديرني بروسيسور اي ام دي لي تري كونطون ايماجينيو هاد لي بروسيسور كانوا اكزيستيو عند الشركات الكبرى وعند لي ترو غرو ستركتور كيما لا نازا ولا الارمي امريكان ولا الارمي روس كانوا اكزيستو عندهم في الديبي تاع التسعينات دوكا رانا بعاد بالبزاف لي زيكرون تاكتيل يكزيستو من التسعينات كيف 95 certaines industries très poussées كانوا عندهم ديجا دي زيكرون تاكتيل دي زيكرون دورديناتور تاكتيل كولور
Imaginez-vous, في 95 تقول الانسان باللي tu touches un écran ou tu as accès directement les menus نخلع. دونك هذا التوضيح هذا اللي عطيته لكم باش نفهمكم باللي القاوري امبوسيبل يعطي لك لي غواش. دونك نتايا جيت على ديرنيير مينوت حبيت تتعلق dans une industrie وين certains pays راهم فايتين 100 ans راهم في un siècle et quelques d'industrie automobile ou d'industrie aéronautique ou d'industrie d'armement, ce n'est pas possible. أنا نضمنها لكم ce n'est pas possible. مستحيل من المستحيلات السبع. D'accord? Donc ça sera une série de vidéos هذه ندخلوا un petit peu plus dans le détail. J'espère que la vidéo عجبتكم والسلام عليكم.